صباح النور عليكم، صباح الخير، ان شاء الله تكونوا كامل bien، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم خالد سليمان، فيديو جديد. كي تشوفوني بذا ال sac à dos عرفوا باللي همله جديد. اليوم راح ندوزو journée، ما راحش نباتو. راني معاود مولي بكم الشاطئ سيدي مروان كيما شفتوا في ال titre تاع الفيديو. نروحو ندوزو journée شابه ان شاء الله. المهم تبعونا ما تزابيوش. السلام عليكم. هنا حبسنا في شرشال نشرو الخبز نتقهواو. واليوم مانيش وحدي، اليوم جبت لكم surprise واعرة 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 بزاف. يا درا يا درا شكون؟ يا خويا يا لطيف. ايه على بالي بلي عندكم بزاف ما شفتوناش، على بالي. وغير تبعوا. اسمع الخبز راهو يريح. يما يا يما يا يما يا يما يا يما. هاي الكوشة هذه جاية في الدخلة تاع شرشال. هذا الكوشة عنده خبز بزاف شباب بزاف شباب، اللي تجيبو طريق منه يجي ليه. هاي الكوشة هاي تعقلوها من هذا الديكور هذا الماء هذا، اروحوا عنده خبز بزاف شباب خاوتي. تبعونا دوك نروحو نتقهواو. راهم اكشنها السرعة. واو يقول واو واو. القهوة المقصودة، كل ما نكونوا جايين في طريق نجوا للقهوة، هذه قهوة بزاف شابة. واو. شلفه خويا. لا ال port تاع بني حوا خاوتي، انا غير قدامه هنا. انا مكملين طريقنا حبه حبه. هاي السلام عليكم. هاي لاكليكم يقضوا في الخضروات، شوية طماطم شوية بصل شوية كذا. أنا في السوق تاع بني حوا هنا. voilà عمي. تبكي والله غير من الشجرة عمي. قال لك النحال دوكا من الشجرة. ودي باين باين. كي صليت هبطت direct. الله يبارك الله يبارك يا خويا. انا وصلنا، هذا وين وصلنا، دينا بها معينة، هاي كانت هايلة. لا واش كيصير هاي السلام عليكم صاحبي، ويا السلام عليكم. الله يسلمك. واش نقول لك، واش نقول لك، واش نقول لك، واش نخلي يا خويا؟ البوطون والدعوة راهي السلطة. يا مات مهدي، يا مات اسلام، فريد، اسماعيل، ياسين، وليد، وليد، ايه وليد صح، عز الدين، عز الدين، لا صح. رقاط أربعة كيما هذوك تاع النحاس. السلام عليكم. كيما راكم تشوفوا رانا في الشاطئ، سطالينا صالحنا، الجماعة راح يعوموا وانا راني قاعد هنا، وجدنا صالحنا، رجلينا الحالة، voilà حطينا parasol تاعنا، voilà bien. جبنا معنا شي sac poubelle، من بعد نقو كاع الحالة لهنا، نطلعوها معنا كي نطلعوها شي ان شاء الله. السلعة يا يا عمي يا الساعة يا لطيف. لا ترشق يا خويا ترشق، بدا يكالمي بدا يكالمي. شو les couleurs، وريهم les couleurs يا خويا، الله يبارك خويا. والله الله يبارك، الالوان خويا الالوان، الله يبارك. هايا كول نو. شد لي المقله. يا حي علي، حطها تو من الفوق. لا خويا بسم الله، بصحتكم وبصحتنا. هاي السلام عليكم. bon خالد انت تاكل غير وحده؟ لا وحده، راك ريجيم على بالي. نصرعوا الجماعة. والله لا خوتنا مامو كنا رايحين لهاد la plage راني نوريكم فيها. dommage البحر كاع ميديس، لو كاع لي ميديس ما قدرناش نروحو، والله الله غالي. او صاحبي كاع تبليس وليتوني شوف la trace شوطاتو دارت له la trace. والله غرام يغلو نفت على فاقة تاع لي ميديس طرني ربي والله فت فوقهم. هذه هي الاجواء اليوم الجمعة سيدي مروان، غاشي كبيرة ولا هنا كما كنتم تشوفوا. المهم ما ياضك شي نتلاقى، السلام عليكم. Just like I'm next to you. Baby, you're worth it. Trapped in my thoughts, losing consciousness. Can't wake up 'cause I'm obnoxiously missing you, and you're not too, and it always haunts me. It always haunts me. I try to make you understand. You were never part of the plan. I'm not the one that's holding on to something that's already gone. المهم كانت هذه la fin تاع الفيديو من شاطئ سيدي مروان، ولاية شلف. ان شاء الله يكون عجبكم فيديو. الا عجبك فيديو ما تنساش abonner، فعل الجرس هذا راكم تشوفوا فيه. المهم نتلاقاو فيديو واحد اخر، بلاصة واحدة اخرى، vlog واحد اخر، خرجه واحدة اخرى ان شاء الله. تهلاو في روحتكم، ربي يحفظكم، والسلام عليكم.